السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في صحة جيدة ومرحبا بكم. دخلوا اليوم ديروا معايا جولة في المرجان بمناسبة عيد ميلاده. راه كاينه تخفيضات جديدة وعروض جد مهمة ومغرية، وايضا غادي نديكم رواق تاع تجميل تحت طلب واحد المتتبعة وفرجة ممتعة. اللي اول مره كيزور القناه ما تنساوش ديروا اشتراك والضغط على زر الجرس، واللي مشترك يدير اعجاب وتعليق. وشكرا، فرجه ممتعه. بالنسبه لهذا السخان كان ب 349 درهم، رجع ب 299 درهم. وهاد الثلاجه كانت ب 11499 رجعت ب 8999 درهم. راه كبيره، ها انتم كتشوفوا كبيره غزاله من الداخل وزوينه. راه غنحل عليكم باش تشوفوها. هذا باك فيه 4 بياس، فيه ماكينه الصابون وتلفزيون ليد وبلاك بوطه وثلاجه. هانتوما كتشوفوا كان ب 11999 درهم، رجع ب 9999 درهم. وهذه الثلاجه، وهاد الثلاجه كانت ب 6799 رجعت ب 6299. ماركه معروفه. وهذه كانت ب 6799 درهم، رجعت ب 4999. وهاد لا مارك كانت ب 6990 رجعت ب 4990. حتى هي كبيره وغزاله. اللي بغى يبدل الثلاجه اولا اللي بغى يشري الثلاجه هديه لوكازيون، كاينين دي بروموسيون في الثلاج زوينين بزاف. وهذه كانت ب 4999 رجعت ب 3999. زائد كيف سبق ليا وقلت لكم، راه فما كانت فيها زائد وحده ولا جوج زائد ولا ثلاثه كتكون اكثر اقتصاد، كتكون اقتصاديه بزاف. وهذه كانت ب 3799 رجعت ب 3399 درهم. وهذه ماكينه الصابون كانت ب 3399 رجعت ب 2299 درهم. ثمانية كيلو. وهذه كويزينيير كان الثمن ديالها 5299 رجعت 4999. فيها 5 الكوانن. وهذه ماكينه الصابون كانت ب 1949 رجعت ب 1899. وهذه حتى هي ماكينه الصابون، هانتوما كبيره تبارك الله، ديري فيها مانطه. كانت ب 3299 رجعت ب 2899. راه كتبين داكشي اللي كتصبنا. وهذا فرن كهربائي كان داير 699 درهم رجع ب 549 درهم. وهذا فرن تاني داير 1749 درهم. راه كبير شويه. واللي عنده كارت فيديليتي كينقصوا ليه 150 درهم في الثمن ديالو. وهذه عجانه راه كبيره في البيض، كان الثمن ديالها 2790 رجعت ب 1999.
وهذه عجانة كانت ب2199 رجعت ب1599 درهم، حتى هي بيضة. وهذا الخلاط الكهربائي كان ب349 درهم ولا 299 درهم، راه الكاس ديالو زاج. وهذه هاشوة وفيها هاد الطراب، الثمن ديالها كانت 239 درهم رجعت 199 درهم. هانتوما كي كتشوفوا فيهم 4 بياس. هاد الكويس فاش كتطربوا البيض والمايونيز ولا، وهذا زوينه 239 رجعت 199. وهاد البانيني، آلة البانيني راه كتفتح، كان الثمن ديالها 399 رجعت 299 درهم. هانتي بغيت نحلها لكم، راه فيها لي نيفو وما عرفتش حتى غيجي لاجون يقادها ليا. ها هو قادها ليا، شوف كي كتفتح الا بغيتي تشوي فوق منها ولا. وهذه كانت 249 رجعت 199، حتى هي هاشوار تاع الزاج. الكاس ديالها زاج. هذا كان ب799 رجع ب499 درهم. هذا باف مجهد كتخدميه بلاكلي زوين، هذه تخفيض زوين. وهذه كانت ب999 رجعوها ب699 درهم، حتى هي خدامه بلاكلي. وهادو كانوا 249 رجعوا 199 درهم. كيف ما كتعرفوا حتى هما كيخدموا بلوتوث. هذه كانت ب 229 رجعت ب 189. وهادو كانوا ب 149 رجعوا ب 99 درهم، كاين فيهم اللوان. وهذا بيسي بورطابل كان ب 5599 رجع ب 4799. حاولت نوريكم حتى البيسيات. هذا حتى هو، هذا البيسي كان ب 6999 رجع ب 6090 درهم. وهذه فرفاره كدير حدا البيسي كانت ب 79 درهم رجعت ب 19 درهم. راه كتشارجا زوينه بزاف، خديتها حتى انا. وهذه كانت ب 79 رجعت ب 49 درهم. هذه اضاءه كتحطيها الا بغيتي تقراي بيسي، مهم شكيله زوين كتحطيها الا بغيتي تخدمي بالليل ما بغيتيش تعلي عليك الضوء، حتى هي تخفيض زوين. وهاد لي كاسك هما حتى هما فيهم تخفيضات زوينه، كانت 159 رجعت ب 99 درهم. هانتوما شكيلات اللي كيعجبوه لي كاسك. وهذا كان 159 درهم رجع ب 99 درهم، فيه اللوان. وهاد لامبريمونط كانت ب 399 درهم رجعت ب 299 درهم. هذه تلفزيون 55 بوس هذه كانت ب 14999 درهم رجعت ب 9399 درهم. وهذه حتى هي فيها لا بروموسيون دايره 2799 درهم. هذه 40 بوس.
وهذه صغيره 24 بوس دايره 899 درهم، وعاطين معاها هاد الباف اللي كيخدم بلوتوث غراتوي. هانتوما عاطين مع هذا غراتوي. وهذه 55 دايره 6499 درهم، كانت ب 12499 درهم. ليكرون ديالها كبيره تبارك الله. وهذه 50 دايره 5999 درهم. المهم هاد الرواق تاع التلفزيون داكشي راه دايرين فيه تخفيض مهم. وهاد لونسومبل زوين. وهاد الكيسان راه الزاج ديالهم غليظ تبارك الله. كاين هاد لاغجونتي وكاين الدوغي. شوف الشكل ديالهم زوين. الاتاي حتى هما دايرين فيهم تخفيض. 99 درهم، كانوا ب 139 درهم فاصلة 90. 12 كاس زوينين شكيلو. وهادو جبيبنات دايرين 4 دراهم فاصلة 90، كانوا ب5 دراهم فاصلة 90. والكبار ديالهم كانوا 14 فاصلة 90 رجعوا ب 12 فاصلة 90. هادو كبار شويه. وهادو راكم كلكم عارفينهم، فيهم جوج طبقات، فيهم اللوينات، فيهم كتحطوا لي فورشيت فيهم. المهم زوينين. كانوا ب 119 درهم رجعوا ب 79 درهم. وهاد الجفاف بالعصا كان ب 49 درهم ولا ب 39 درهم. وهادو كانوا ب 259 درهم ورجعوا ب 169 درهم. هانتوما كي كتشوفوا فيهم 1 2 3 4 5 البياسات. هما رجعوا ب 169 درهم. وهادو الومنيوم فيهم 3 البياسات، الثمن ديالهم 99 درهم. هادو سطورة الحمام 59 درهم فاصلة 90. وهاد البواطات كبار مهمين والله الا كينفعوا. كتنظمي فيهم بزاف د الحوايج، كيجمعوا لك بزاف د الحوايج. خلاص لا كان عندك الضيق في الكوزينه، هما بالرويد ديالهم. كاين غير هاد اللون غزالين كبار، جمعي فيهم تبارك الله شحال من حاجه. انا عندي جامعه فيهم لي مول تاع لي كيك وداكشي، كيجمعوا والله الا كيجمعوا. دايرين 169 درهم. وهذا فارماسي تاع بلاستيك داير 79 درهم، كان ب 99 درهم. ها جوج البيبان. وهذه كانت 145 درهم رجعت 109 دراهم. ميزان. وهذا ماريو تاع الصبابط فيه 3 4 المجوره. هانتوما فيه تخفيض زوين داير 749 درهم. هذه كتكون في الحمام، كديري فيها لي شامبوان راكم عارفين. هاد شكيل بالمجر كان 59 رجع ب 43 درهم. وهاد لونسومبل ها هو فيه تاع الصابونه وبابي تواليت واللي كتحطي فيها الفرشات فيها 3 البيات. كان ب 89 درهم ولا ب 69 درهم. هادو كانوا ب 39 رجعوا. هاد الاحمر ب 18 وهادو الاخرين ب 15 درهم. هذا البيرو كان ب 1189 ولا ب 749 درهم.
وهادو 3 طبيلات تاع الزاج كانوا ب499 رجعوا ب349 درهم. كاينه فيهم صغيره ومتوسطه وكبيره. وهادو الدائريين زواقتهم زوينه كانوا ب549 درهم رجعوا ب369 درهم. فيهم جوج تلوينات، فيهم الكحل والابيض. واللي عنده كارت فيديليتي راه كينقصوا ليه شويه. وهذه الثمن ديالها 749 درهم. وهذه سالامونجي بربعه الكراسه كانت ب1799 درهم ورجعت ب899 درهم. هانتوما كي كتشوفوا فيها 4 الكراسه. وهاد الميداد الزاج 599 درهم باش كانت ولات ب 395 درهم. الزاج ديالها كحل كي كتشوفوا. وهذه دايره 385 درهم. عود وهذا كي كتشوفوا داير 379 درهم تاع لورديناتور. هانتوما بالرويض. وهذا زوين كتحطوه قدام باب تجلسوا فيه تحطوا فيه صبيبطاتكم. عجبني ما كياخذش ليسباس. شتو قداش داير 899 درهم. حتى هذا حامل الاحذيه كديروا فيه صبيبطاتكم داير 129 درهم. ها هو راه كبير حتى هو. وهذا انصومبل باك 3 بياس كان ب 229 درهم رجع ب 169 درهم. ممكن تعطيوه كادو زوين. وهذا كان ب 35 درهم رجع ب 6 دراهم. بلاستيك ماشي زاج. وهادو شبيكات دايرين 10 دراهم زوينين راه كبار حتى هما راه كتنظموا فيهم شحال من حاجه. وهادو لي سالادي في اللوينات كانوا ب 25 ورجعوا ب 20 درهم. وهذه تاع لي فورشيت وهذه دايره 15 درهم. ها هما لي سالادي اللوينات ديالهم دايرين 20 درهم. كانت 3 دراهم فاصلة 90 رجعت بجوج دراهم فاصلة 90. وهادو دايرين 5 دراهم. هاد الطويبعات 5 دراهم. وهذه كانت 45 درهم رجعت ب 25 درهم. هذه عمليه بواطه فيها 22 بياسه. هذه زوينه. فيها اللوينات حتى هي. هذه دايره 79 درهم كانت ب 129 درهم. وهذه كانت 119 رجعوا ب 89 فيهم دو بياس تاع لي غراتان. وهادو 3 بياس طاوات زوينين تقال دايرين 49 درهم كانوا ب 129 درهم. هادو 15 درهم دايرين. وهم العروض زوينه بزاف. هادو 5 دراهم كانوا 9 دراهم. دايرين 699 درهم كانوا ب 899 درهم. وهادو كانوا ب 519 رجعوا ب 289 درهم. وهذه كانت ب 149 درهم رجعت ب 99 درهم. وهادو دايرين 6 دراهم 10 دراهم. المهم كل وحده بالثمن. حاولت نركز لكم غير على التخفيضات اللي كاينه كثيره واخترت غير البعض. وهادو اون بلاستيك فيهم 3 البياسات فيهم لوينات كانوا ب 15 درهم رجعوا ب 8 دراهم فاصلة 95.
وهادو 3 البياسات. وهادو شبيكات منظمات كديرهم في الحمام، كان الثمن ديالهم 65، رجعوا ب 35.90، 3 البياسات. وهادي شموع كي كتشوفوا كان دايره 69.90 ولات 30.95. هنا رواق جميل المكياج، هادو كانوا ب 119 رجعوا ب 89 درهم. لي فون دو تان وهادو 85. وهادو لي كريم دو جور اونتي غيد كانوا ب 135 ورجعوا ب 109، وهادو كانوا 185. وانتم كتشوفوا التخفيضات اللي كاينه. هادو 29 كانوا 34 درهم. وهاد لونسومبل هاد 3 بياس بليس لا تروس كان ب 56 ولا ب 46. هانتوما في ستاك وكريم وصابونه. هذا لقيتو محلول وانا نوريه لكم. وهذا كان 53 رجع ب 45. ولعتو كارت فيديليتي كنقصوا ليه 3 دراهم. وهادو زيوت كانوا 43 ورجعوا 39. هما تاع لافوكا. هذا زيت الزيتون. وهذا كديروا فيه لي كاطو. ها هو كيدور. الثمن ديالو 115 درهم. وهادو دي سالادي ب 79 درهم. وهاد الطويجنات 4 البياسات كتستعمليهم الزبده الكونفيتور العسل. هادو وهادو كالزرق وهذاك اللوين. بالنسبه لهادو كانوا 149.90 رجعوا ب 99.95. وهادو رخص منهم كانوا 139 رجعوا ب 89.95. وهاد المقله كانت ب 52 رجعت ب 39 درهم. وهادو ديناب كانوا ب 99 رجعوا ب 69 درهم. فيهم هاد اللوينات كي كتشوفوا 2 متر على متر 50. وهادو كانوا ب 149 درهم فوطات رجعوا ب 115. والصغار ديالهم ب 75 درهم. وهادو مخاد طلاوات دايرين 45 درهم فاصلة 90. وهادو ديكويت كانوا ب 399 درهم رجعوا ب 289. وهادو كانوا ب 289 رجعوا 199 درهم. تا هما ديكويت. هانتوما كي كتشوفوا 289 رجعوا ب 199 درهم. وهاد المانطات كانوا ب 249 درهم رجعوا ب 199 درهم. كانوا ب 179 درهم رجعوا 129 درهم. هاد اونصومبل تاع الحمام. هادو سلوم كانوا ب 299 درهم رجعوا 199 درهم. وهادو بنواع فوطات تاع الحمام. ها ما لقيت هذا محلول نوريه لكم. ساهلين زوينين. الثمن ديالهم 99 درهم. وهادو غطاء وفراش. هادو راه سخان من الداخل. شتيهم كي دايرين مصوفين. الثمن ديالهم 189 درهم. وهاد الطبيسلات كانوا ب 24.90 رجعوا ب 10 دراهم فاصلة 95. هما تاع الزاج. وهادو براد تاع الزاج كديروا فيه الاعشاب المنسمه ولا فيه صفايه من الداخل. كان ب 89.90 رجع ب 39.95.
هانتوما غتشوفوا الشكل ديالو راه كيستحمل الحراره. ها هو الشكل ديالو. وهذا اونصومبل تاع الطباصل كان ب 399 درهم، رجع ب 189 درهم فاصله 95. هانتوما كتشوفوا 18 بياسه التشكيله ديالو. هاد بنوارات الوليدات الصغار دايرين 149 درهم، كان ب 179 درهم. وهذا كان ب 89 رجع ب 69 درهم. ها هو شفتوا كي داير. ونحلو لكم تشوفوه. ها هو الشكل ديالو. وهادو انواع تاع لي غادياتور كل حاجه وثمنها. هذا 799 درهم. يعني الشوفاج داير 799 كل حاجه وثمنها. نتوما كتشوفوا الاثمنه كاين شكيلات. هذا 699 درهم فاصله 90. هذا 799 هما. وهادو دي طابي تاع سبور، ولكن راه ممكن تستعملوهم الوليدات في بيوتهم. كي كتعرفوا راه كيحميو الوليدات لا طاحوا ولا. المهم هما. وما بقى ليا غير نودعكم الى فيديو قادم بحول الله، وكنتمنى هذا الفيديو يعجبكم والى اللقاء.